حضروا معي عزيمة لأم عندها ولد تحت السنة ونص. عطول بس يكون عندي عزيمة أول شي بعمله من الصبح هو إنه بحضر السفرة. أصحاب جوزي اليوم جايين على الإفطار وهن ألمان، فرح نعمل منيو كله عربي. طول بس يكون عندي عزيمة بكتب كل شي بدي أعمله، كل شي رح عوزه، قطعت وغسلت كل شي خضرة رح عوزها. أعمل مقلوبة، فحدا رح أعمل لبن بخيار، صار فيي أحطه بالبراد. عملت الفتوش، عم بعمل الصوص تبع فتة الحمص. باردة خلصت، بدي أعمل شوربة عدس اليوم بالسمنة. الباذنجان للمقلوبة أنا بحب أحط فيه هيك صغار وكبار. خبز للفتوش وللشوربة وللفتة حنعوز خبز. أعمل كبس الكبة نازلين قبل عملت لكم إياهم. كذب عليكم اللحمة تبعول الكبة والمحمرة والحمص بطحينة أنا حضرتهم من امبارحة. فكرة جوزي بالمكتب بس يكونوا بدهم يطلبوا أكل دجاج أو مشاوي بخلوني أعمل لهم محمرة وأبعث لهم إياها، بحبوها. الساعة 4 هلأ بدنا نطبق الأشياء. اقلي اللحمة للمقلوبة. من هون حبلش لكم voice over لانه ما بقى طلع صوتي. خلصت جرة الغاز على الساعة 5:10 وتكركبنا. طبقت المقلوبة وعملت الفتوش والكبة وطبقت الفتة، واكيد جوزي اخر شي حب هو يحط السمنة والقلوبات. بلشت احط كل شي على السفرة وبعدين قلبتها للمقلوبة، وما بتتخيلوا فرحتي انه طلعت كاملة وما فرطت. بعد ما احتفلنا وانبسطنا حطينا السفرة وطلعت عن جد كتير حلوة، ونسيت كل التعب وقت الكل حب الأكل. خبروني إذا أنتو كمان حبيتوا.